يسعد أوقاتكم. حبيت اليوم فرجيكم شو وصلني من تيمو. وصلوني شناتي السفر عن جد، شناتي كتير ممتازين. وإذا كنتوا أول مرة تستخدموا التطبيق ففي كود خصم، فبيخصم لكم أكتر من 30% للمتابعين الجدد أو اللي بينزلوا التطبيق جديد. في إلهم كتير هدايا بقيمة 100 يورو تقريبا، والكود الخصم موجود بالفيديو، حتى الروابط رح احط لكم إياها بصندوق الوصف. مثل ما انكم شايفين أنا طلبت طقمين من الشناتي، وهلا هيك رح افتح لكم اياهم فرجيكم اياهم. عن جد نوعية كتير ممتازة مثل ما واضح عندكم بالفيديو. الطقم هو 3 قطع، كبيرة ووسط وصغيرة. عن جد النوعية كتير كتير ممتازة، بنصحكم فيها مثل ما واضح عندكم بالفيديو. عن جد النوعية كتير ممتازة، وبنفس الوقت كتير كتير رخاص لما نحط الكود الخصم. فشايفين هيك عن جد النوعية وكتير خفاف. هلا في شنات السفر بتيجي تقيلة، فهدول نوعيتهم كتير خفاف. عن جد النوعية كتير كتير ممتازة، فأنا عن جد حبيتهم وبنصحكم أنكم تشتروا منهم. عن جد الصورة بتحكي عن النوعية، عن جد ما بتوقعوا بقد ايه أخدتهم بسعر كتير كتير رخيص. شوفوا ما شاء الله عن جد بجننوا. هون كمان إلها قفل إذا بتحبوا إنكم تقفلوها. فمثل ما خبرتكم حطوا كود الخصم وشوفون، وشوفوا قد ايه بالأسعار تبعاتهم كتير كتير رخيصة. شايفين ما شاء الله. فحبيت فرجيكم اياهم وانصحكم فيهم، لانه عن جد كتير بيستاهلوا انه الواحد يشتري منهم. تفاصيل الشناتي كلياتها رح احط لكم اياها بصندوق الوصف. طقم بيجي 3 شناتي مثل ما خبرتكم، انا طلبت طقمين، والشناتي كتير وزنهم خفيف مو تقيل، فهيدا الشي كتير منيح انه الشنطة ما تكون تقيلة بنفس الوقت. فإن شاء الله يا رب هيك يكون عجبكم الفيديو، فلا تنسونا من اللايك. ومثل ما خبرتكم رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف. وفي ألوان كتير متعددة، انتو اللون اللي انتو بتفضلوه، طبعا من لون للون بيختلف، بس انتو بتشوفوا. سلام.